بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. راح نتعلم اليوم كيفية تنصيب نظام التشغيل على USB فلاش بدلا من تنصيبه على الهارد ديسك. تعلمنا دائما طريقة التنصيب السابقة هي كالآتي: عندنا نظام تشغيل وليكن ويندوز مثلا، دائما لازم تكون عندنا نسخة من ايزو على شكل فايل، وبعد ذلك هذا الفايل يجب أن نحرقه على أداة وسيطة كأن تكون اليو اس بي أو الدي في دي، وبعد ذلك بواسطة هذه الأداة نبوت على الحاسبة، وبعد ذلك نعمل التنصيب على الهارد ديسك الخاص بالحاسبة. الآن احنا هاي الخطوات ما راح نسويها كلها، احنا نتعلم في شيء جديد. راح نسوي الآتي: عندنا نسخة الويندوز على شكل ايزو، راح نحرقها مباشرة على اليو اس بي، ما معناه ما راح نحتاج الهارد. حتى تكون الصورة واضحة راح ننصب الويندوز على اليو اس بي. الطريقة اللي قبلها لا، كنا نحرق الايزو فايل نحرقه على اليو اس بي، وبعد ذلك ننصب الويندوز على الهارد ديسك بواسطة اليو اس بي. الآن احنا راح ننصب الويندوز على اليو اس بي بحيث يكون نظام التشغيل معك في جيبك، أينما تذهب يكون معك، ممكن أن تشغله من أي حاسبة. راح نتعلم كيف بعدين. أتمنى أن تكون الصورة واضحة. يعني الفرق بأنه كل مرة راح ننصب على الهارد ديسك وانت تحتاج الهارد ديسك حتى تبوت، هذه المرة راح ننصب على اليو اس بي، واليو اس بي هو حيصير الهارد مالتك، وراح تبوت من عنده وكل شيء تخزنه بيه. تمام؟ حتى نكمل هذه الإجراءات نحتاج بصراحة يو اس بي. كل ما يكون اليو اس بي عندك حجمه أكبر من ناحية التخزين كل ما يكون أفضل. أقل شيء لازم يكون عندك 32 جيجا بايت، مو هواية، 32 جيجا بايت طبعا، والأفضل 64، وكل ما أكثر كل ما أحسن. ومثل ما نعرف يوجد عدة أنواع من اليو اس بي، الأفضل أن تختار يو اس بي سريع نسبيا. حتى نكمل هاي الإجراءات نحتاج أيضا إلى نسخة فايل ايزو من ويندوز. أنت حر بأنه تستخدم نظام التشغيل اللي أنت تريده. في درسنا هذا حنستخدم ويندوز 10، ممكن أيضا تنزل ويندوز 11 أو ممكن أي نظام تشغيل يخطر على بالك، مو إلا ويندوز. كيف أنزل الإيزو آخر إصدار؟ أذهب إلى محرك جوجل وأكتب داونلود ويندوز 10 وحط وراها كلمة إيزو حتى يعرفها بأنه يريد الإيزو. مثل ما نشوف حتطلع لك هواي خيارات، ممكن أي موقع يخص مايكروسوفت أنت ممكن تضغط عليه. مثل ما نشوف طلعت لنا هذه الشاشة. هنا إذا ندور على كلمة داونلود ما راح نلقيها، فلازم شوية نتلاعب مع البراوزر حتى يفهم بأنه إحنا ما عندنا ويندوز. فكل عليك إذا أنت تقدر تستخدم الجوجل كروم تضغط على المفتاح F12، تظهر لك هذه الشاشة على الجانب، تضغط فقط هنا على هذا الخيار. تمام؟ من ضغط على هذا الخيار ظهرت لك الشاشة. الآن هو ما يفهم بأنه أنت تستخدم ويندوز، هو يعني يظن بأنه أنت تستخدم جهاز آخر، يعني يعتقد مثلا يكون آيباد أو آيفون أو إلى آخره. كل ما عليك تسوي ريفرش. الآن مثل ما نشوف طلعت لنا صورة أخرى. يعني الآن يسألك، هو لازم تجاوب على هذه الأسئلة. يقول لك اختار الإصدار اللي أنت تريده، طبعا احنا حنستخدم ويندوز 10. بعد ذلك يقول لك أكد لي. بعد ذلك يقول لك اختار اللغة اللي أنت تريدها، تختار اللغة اللي تناسبك. احنا نختار الإنجليزية الانترناشنال، وبعد ذلك تختار ال 64 بت أو ال 32 بت. ورا ما تضغط هنا مباشرة حتبدأ عملية التحميل، وراح ينزل عندك آخر إصدار من مايكروسوفت من ويندوز 10. أنا نزلته قبل الدرس حتى أستغل الوقت. بعد ذلك نحتاج إلى برنامج حتى ينصب الويندوز على اليو اس بي. يوجد عدة برامج، أنا اختاريت لكم برنامج اسمه Win to USB اختصارا لويندوز. هذا البرنامج يعطيك إصدار مجاني، ولكن المشكلة بالإصدار المجاني مثل ما نشوف ما ينطي دعم للنسخ ويندوز البروفيشنال والانتربرايز. لذلك يعني إذا تنزل من هذا الموقع آخر إصدار راح تقدر تنصب فقط الويندوز هوم. في مثالنا احنا اليوم أنا عندي نسخة من نفس هذا البرنامج ولكن قديمة، وهاي النسخة القديمة تدعم نسخ البروفيشنال. راح أترك لكم رابط أسفل الفيديو في الوصف، ممكن تحملون النسخة القديمة حتى تحرقون كل نسخ ويندوز اللي تريدوها. تمام؟ فهذا أيضا النزلة
بعد أن تنزله لازم تنصبه، ورا ما تنصبه يكون عندك جاهز. الآن أنا نصبه وجاهز، ونزلت نسخة الويندوز وحضرت الفلاش. 3 أمور لازم تكون جاهزة: الفلاش لأن أقل شيء 32، وكذلك نسخة الويندوز تكون عندك جاهزة. تختار الويندوز اللي أنت تريده، حتى لو عندك نسخة قديمة مع الويندوز 10 ممكن تحدثها بعدين. أشغله كمدير. هذه هي واجهة. طبعا لأنه أنا أستخدم إصدار قديم يقول لي يوجد إصدار جديد تريد تحدث. أوكي وكمل. هنا راح تختار ملف اللي نزلته أنت آخر إصدار. من أروح للداونلود مثل ما نشوف هذا هو الويندوز اللي مثل ما نشوف إصدار 21H2 اللي هو آخر شيء، آخر تحديث. اختاره. الآن مثل ما نشوف طلعت لي كل نسخ الويندوز اللي أنا أريدها. تمام. احنا راح نستخدم الويندوز برو. أقول له نيكست. الآن هو يسأل أي فلاش أنت تريد تستخدم، فأنا راح أستخدم هذا الفلاش اللي أنا محضره. تطلع لك هذه الواجهة. طبعا أغلبكم يعرف هذه الواجهة حسب الحاسبة اللي أنت راح تستخدمها. إذا حاسباتك اللي راح تستخدمها تكون حديثات اختار هذا الخيار، إذا حاسباتك قديمات اختار هذا الخيار، وإذا كنت ما تدري مرات حديثة ومرات قديمة اختار هذا الخيار. أنا عن نفسي أفضل بأنه تختارون هذا الخيار لأن حيشتغل بكل الأحوال. فنقول له يس. انتظر. الآن بدأت عملية التحضير للتنصيب. يشيك النسخة ويشيك المساحة التخزينية، وبعد ذلك راح تبدي عملية التثبيت. بعد أن انتهت عملية التهيئة الآن هو جاهز لتنصيب الويندوز على الفلاش. طبعا هذا السؤال راح يسألك إياه. احنا دائما نختار الخيار الأول حتى تكون ضامن، وتتأكد للمرة الأخيرة بأنه راح يحرق لك هذه النسخة على هذا المكان. إذا كنت متأكد تضغط نيكست وتنتظر قليلا. راح تطول هاي العملية شوية حسب قابلية حاسبتك وسرعتك. الآن مثل ما نشوف انتهت عملية التهيئة على USB فلاش، وأصبح USB فلاش جاهز لعملية التنصيب. الخطوة القادمة حننتقل إلى لابتوب ونبوت من الفلاش، وراح ننصب ويندوز مرة واحدة فقط على الفلاش ويبقى عندنا جاهز. نكمل على اللابتوب. الآن أعزائي مثل ما نشوف هذه هي اللابتوب، وهذا هو USB اللي حرقنا عليه اللي نصبنا عليه الويندوز. راح ننصب الآن الويندوز على USB. كل اللي أسويه أركب هذه USB فلاش، بعد ذلك أشغل اللابتوب وأضغط F12، وهذا يختلف طبعا من لابتوب إلى أخرى حسب النوعية. الغرض من ضغط F12 هو الحصول على البوت منيو. من البوت منيو أختار USB فلاش مالتي، ومثل ما نشوف طلعت لنا علامة الويندوز، ونبدأ ننصب الويندوز بشكل طبيعي حال أي تنصيب. الفرق الآن التنصيب يتم على USB. قد نلاحظ بعض البطء، ومثل ما قلت هذا الشيء يعتمد على سرعة USB فلاش اللي أنت تستخدمه، لأن يوجد عدة أنواع. الآن كل اللي راح نسويه حنتابع عملية التنصيب بشكل طبيعي. الآن احنا مستمرين بعملية التنصيب، ومثل ما تشوفون حضراتكم لأنه تم تسريع العملية حتى نختصر الوقت بشكل كبير. عملية التنصيب مثل ما ذكرت هي عملية عادية جدا. الفرق الوحيد الآن احنا ننصب الويندوز على USB وليس على الهارد، بحيث بعد التنصيب حيكون الويندوز جاهز على USB فلاش. والUSB فلاش ممكن تاخذه معك أينما تذهب، وممكن تبوت منه. وين انتبه بأنه عندما أشغل الحاسبة لازم أضغط دائما البوت منيو، وأبوت دائما من الفلاش حتى أبوت من الفلاش حتى أذهب إلى هذا المكان اللي أنا حضرته. أي شيء راح أحضره، أي شيء راح أخزنه، أي بارتيشن أضيفه حيبقى موجود دائما وياك.
فما معناه يعني هذا الويندوز اللي انا اللي هو كمل بعد كل مره حتبوت. اذا مثلا على سبيل المثال بدلت الباك جراوند حتبدلها تبقى هي نفس الباك جراوند اللي بدلتها كل مره. تمام. بعض الحالات مثل ما نشوف الان عندنا السي مالتنا هو الفلاش مالتنا الفلاش ميموري، فاني ما دا اشوف الدرايفرات مال الحاسبه في بعض الحالات. حتى احل هذه المشكله اذهب مباشره الى الستارت منيو، وبعد ذلك اضغط رايت كليك على الستارت منيو، اضغط رايت كليك، وبعد ذلك اذهب الى اداره الديسكات او الديسك مانجمنت، اضغط عليها مثل ما دا راح اشوف الديسكات موجوده عندي بس في حاله الاوف لاين، فقط اضغط عليها رايت كليك واسويها اونلاين. اضغط رايت كليك واسويها اونلاين، والان راح تطلع عندي بالبراوزر طلعت لي كل الدرايفرات اللي خاصه بالحاسبه. الان هذا انتهى كل شيء. الان انت تسوي اللي تريده بالنظام، ممكن تفعله، ممكن تضيف الاوفيس، ممكن تضيف برامجك الخاصه، حيبقى وياك اينما تذهب، حيكون نظامك معك في جيبك، ممكن ان يعني تستعمله على اي حاسبه تبوت من عنده. وهذا الشيء حيكون مجدي ونافع. هذا درسنا لهذا اليوم، اتمنى ان تكونون استفدتم منه، والى لقاء في درس قادم ان شاء الله تعالى، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.